السلام عليكم. الا بغيت تستغل القصة ما عليك غير تريح في شي coin خاوي ودير ليكات وتستغل. بدينا. خونا اللي يلا عرفناه بغيت زعما ندير معاه الصواب قبل ما نمشي، سولته واش خاصها شي حاجة، زعما الا احتاجني شي نهار مرحبا. صراحة هو ندمني ما عطلنيش، وقلت ليه مرحبا، وقال لي ماشي شي حاجة، كنتي بعد غدا باغي تمشي وداكشي اللي غادي يوقع، غير محتاجك غدا. سولته فاش، قال لي حتى لغدا في الليل وتعرف. قلت ليه واخا، وطلعت لبيتي. قدرني راسي بزز باش داني النعاس. غد ليا ما فايق حتى جات السيدة اللي كتجمع البيوت ديال لوطيل. نزلت درت فطور وغدا حتى سالا التليفون وما بقيت سمعت صوتو. النمال اللي كيعرفوها الدار دايرها في بزطامي، غادي نرجع غنلقاهم دايريني في مختافون، ما فيهاش هادي. طلعت للبيت بارك قدام التلفازه حتى كيدق عليا، جاي لعندي مع 5. قلت ليه راه اتفقنا على الليل، هو يبدا ينصل في حوايجو تا بلاتي اخونا هادشي فاش محتاجني ولا لا حول ولا قوة الا بالله. يلا غادي ننزل عليه بواحد الكرسي ديال العود وثقيل، ضرب به يهودي يسلم. هو يقول لي نصل بالزربه راه ما عندناش الوقت. بقيت غير كنشوف، انا تخلعت واش باينة فيا منهم زعما التويم ديالي يا حسرة. شافني مصدوم قال لي يا يوسف لبس حوايجي وعطيني حوايجك. ما فهمت شنو باغي يدير، ولكن مشيت معاه في الخط. لبست حوايجو، خديت بزطامو كاسكيطه، شعري مشي هكاك السيد شعرو حرير. المهم تا كمل عاد دوا معايا، عطاني سوارت طوموبيلتو ودارو. قال لي غادي تمشي لداري تبقى تما حتى 9، مراتي غادي تنعت لك فين غادي تعشاو، وصلها للدار واجي غنتلاقاو هنا صافي. ما فهمت شنو باغي يدير، ولكن هاني السيد داير معايا المزيان، شحال هادي كان يقدر يدخلني للحبس، نصبرو معاه. خرجت للطوموبيل ورجعت مع الطريق اللي وصلني منها البارح. دخلت لدارو تندق، نسيت راه عطاني السوارت. يلا جبتهم وهي تحل مراتو، قالت لي دخل غير من ديك، دخل باينة عارفاني شكون. بارك فوق واحد الكرسي وهي تعيط ليا السيد في الحمام، وكتعيط ليا. حليت الباب لقيتها حاطه لي كرسي، قالت لي ريح. انا بحال شي امانه اللي قالوها كنديرها، حتى كنشوف فين باغي يوصلوا. السيدة بدات كتغسل ليا راسي، تقول شافتو موسخ وتحك تحك بنت اليهودي، الشعر غادي يطير من بلاصتو. يلا غنسبها وهي تسالي، دات لي فوطه وخرجت مريح. كان نصح في راسي، قالت لي خاصنا نمشيو نجيبو بنتها من عند صاحبتها. ما فهمتش خونا واش باغي يخلي ليا مراتو وبنتو ولا كيفاش. خرجت معاه كتنعت لي الدار اللي فيها بنتهم. وصلنا قالت لي ننزل معاها وما ندويش. بقات لي نقطة واحد، يعاود شي واحد يقول لي دير ولا اجي غادي نتفرقع عليهم. نزلت معاها خدات بنتهم ورجعنا للدار. جراتني تاني للبيت، دخلات هي ورا واحد اللعيبات كتبدل وحاطه لي ال complet والمكانة وخاتم. المهم حوايج راجلها لبستهم. واقف قدام المراية ترى جات معايا الحطه غادية لشي عراسيه دايزها الكلام. السيدة جات لعندي قالت لي خذهم معاك فاش تكون غادي راه جاو معاك حسن. تا ندور فيها تيمالني بنت لك محتاج ولا، وهي تجرني من الكرافطه كتقاد فيها ولابسه حتى هي شي لباسه. ما جات تقاد الشرويطه تلقاتني قريت المعوذات. هاي السيدة باغا غير معامل، ياك ما هاد الاخ عندي بصح مثلي كيف العادة، عنده الزهر طاحش معاه حكام في راسي. وخرجنا ما دويتش مع ديك المربيه، غادي في الطريق والسيدة حاضياني زعما راه فوتوكوبي ديال راجلها، غير عامر عليه شوية حتى هو راه صحيح زعما. المهم وصلنا ما دويتش، دخلنا ريحنا وهي تكب ليا كاس د الماء. قالت لي فاش يجي السربايه بدا تشرب وقول ليه بحال ديما، طبعا ب l'anglais داكشي اللي درت. السيد مشى ما عرفتوش شنو غادي يجيب، انا راه غنموت بالجوع من الصباح ما درتش دغمه في فمي غير سير وهاشي. السيد جاب ليا طبسيل مغطي بواحد اللعيبة د الحديد، حيدتها كيبان ليا طريف ديال اللحم وفوقو بزقه ولا ما نعرف، وشوية د اللوبيا خضرا مسلوقة في الجناب. شفت في اختنا، واش من نيتك؟ اش هاد الشيء؟ واش باغي نطيح شي روح هنا ولا كيفاش؟ انا كلشي نصبر عليه الا كرشي عندي عزيزه. اللوبيا كانت كدير الوالدة 1.5 كيلو غير في الطاجين واحد وما كناكلهاش، جايب ليا دابا وحده. واش لاباس هادو ولا؟ طبعا هادشي في خاطري، السيدة بلاره ما نقدرش نشوه بال drapeau قدامها، نبانو مولفين تا حنا بديك الماكلة في البلاد. بقيت داير الخاطر مع ديك اللحمة ديال الغدايد. السيدة داويه معايا باليونانيه ما فهمت والو، وكتجهد باغا بنادم يسمع. انا كي شي امانه كلينا واحد شوية ديال الحلوة جعراتني، بنادم ناكلو ديك الساعة. قالت لي نخلي فلوس اللي في البسطامه فوق الطبلة، خليتهم وخرجنا. وصلتها للدار، دخلت حتى مشات المربيه وخرجت الطيارة للوطيل. نعتق كرشي حتى كيوقفني بوليسي، بقيت كنزرب نزرب، ما عرفتوش حتى علاش وقفني، واش حركت الضوء ولا شنو ما عرفتش. والمصيبة هي غيبدا داوي باليونانيه، كاع هاد التخربيق اللي كيديروا هاد خونا هو ومراتو من الصباح ضربتو عليهم في ال zéro. البوليس ضرب الزاجه بصبعو باش نزلها، زعما نزلتها وبدا داوي باليونانيه، ما فهمت حتى شي خصلة. جمعت ديك الجبهة اللي عندي وانا نجبد ليه الوراق، عطيتهم ليه، بقى كيشوف فيا، شد الوراق كيقلب فيهم. بديت كنفكر ندير فيها سمك وزيزون، هادشي اللي يقدر ينفعني. السيد هو يعيط ليه شي واحد في طول اللي هاز معاه، ما فهمت والو ولكن باينة شي حاجة مهمه. مدلي الوراق وبقى كينصح فيا مسكين، انا متاكد كيقول شي حاجة مفيده. بقيت كنحرك في راسي حتى مشى وانا نكمل طريقي غير بشوية. امالنا قال لك اللي زرب تعطل. حطيت الطوموبيل في الكراج اللي قدام لوطيل، درت السوارت فوق الرويضه، قال لي نحطهم ليه تما. ما عرفتش واش كيتسنى فيا في بيتي ولا لا. دخلت كليت بعدا، عتقت راسي، عاد طلعت ما لقيتوش تما. بقيت كل شوية كنطلع على الطوموبيل من الشرجم واش خداها ولا لا، وباش نسولو علاش داير هاد الفيلم ديال اليوم حيت ما فهمت والو. قربت 3 ديال الليل، داني النعاس فوق الكرسي حدا الشرجم تا فيقني البرد مع 6. ما بانتش ليا الطوموبيل دا، يمكن سديت الشرجم ودخلت مزعزعني البرد ديال بصح. اللي بانت ليا كانت غطا بها وكان كحب. الغد ليه من فايق حتى ل 12 وعشية غادي نرجع للبلاد. يلا وقفت ندوش، جمعت حوايجي في صاكي عند الباب، عاد نزلت لتحت. فطور وغدا كيف العادة. بقيت عاصر على واحد القهوة كنستنى خويا زعما يعيط ولا يصيفط شي message. ما عرفت شنو وقع ليه البارح ولا شنو داير، ولكن متاكد موراها شي صداع ما دايرش. وصلت الوقيته ديالي باش نمشي وتعطلت كاع، حيدت la carte SIM ضربتها في البسطام ودرت الاولى اللي كانت عندي كاع اللي تيعرفوا الدار. خلصت وطلعت هزيت حوايجي قصدت المطار. ضرني خاطري السيد message ما قدرش يصيفطو، الهضرة ديال البارح مشات. انا اللي كنت زعما باغي غير نتفكر ونقطع معاه الحس، ولا هو اللي قالب عليا بسيف. تبقى فيك الشمتة، البارح كيمثلو بيا فيلم كيشي بغلتان. المهم رجعت منين جيت، كنت وصلت طلعت في الطاكسي غادي بيا للدار وهو صوني التليفون الوالدة. هادي ما كاملاش حتى ربع ساعة باش شعلت التليفون وخدمت la carte، عرفت راسي قفرتها معاها، ما عرفتش حتى باش غادي نجاوبها، ولكن جاوبت صدمات. بدات غير كتغوت حمار بغل كلب، وراكو عارفين الوالدين كاع الحيوانات ظهرت عليهم. عاد بدات ولدي ياك ما كان باس، شنو وقع لك، فين كنتي، ولا عرفتي شنو فين انت دابا، انا نجي عندك. ضربت على الساعة صباح بكري، قلت ليها غير ارتاحي كنت مسافر، يلاه رجعت حتى الغدا ونجي لعندك. مشيت فين نوصل للدار وخديت خبز واتاي وشي لعيبات باش نفطر، حتى كنسمعهم كيفرعوا في الباب بالدقان. حليت لقيتها هي وراجلها وواحد التصرفيقه حطاتها ليا وانا غير كنضحك. عنقتها كنقول لها تسمح لي. هو يبان لي الوالد ومراته جايين طالعين مع الدروج، وصلت عليهم الوالدة ما عليهاش، الصراحة صباح ما كيتنساش. المهم الدار ماشي غير تخلعوا عليها، ديك الايام اللي غبرتها راه حماق. المهم خليناها في النهار اللي رجعت فيه، غير ريحت نفطر وهي توقف عليا الوالدة وراجلها، يلاه معنقها كنبرد فيها وهو يجي الوالد ومراته حتى هي كرشها ولات سابقه. قلت لهم دخلوا بعدا حيدوا من الباب. دخلنا والوالد غير كيسول فيا فين كنتو وشنو درتو. عرفتو باغي يقلقلني نشوف واش عرفت شي حاجه. ما بغيتش نبين ليهم باللي عارف، هما غير مربين، ما حاملش ندوي معاهم في هذا الموضوع. قلت ليه والو، غير سافر، جات نسافر على غفلة في البلاصه. سكتني، قال لي بلا ما تكذب، راه كتبان لك في وجهك، زائد انت ما موالفش تسافر بوحدك وغادي تعلمنا واخا غير message، والنمره طفيتيها ولا بدلتيها علينا، ما خلينا فين قلبنا. الناس اللي خدامين معاك كلهم كيعيطوا يسولوا عليك، وعاد السيدة قالت لي باللي وقفات معاك قديتي شي وراق، فين مشيتي؟ عرفتي سكتني، بقيت غير كنشوفو، هي تقول ليه الوالدة سكتنا دابا، المهم الولد رجع لينا وما غاديش يعاودها، ياك ولدي. فكرتني في ايامات فاش كندير شي زبله لشي واحد وكتفاسرها هي. قلت ليها ما غاديش تعاود ان شاء الله. كنت موجد الفطور، بركنا مجموعين شويه، الاول مرة الوالدة وراجلها والوالد ومراته، يمكن اول مرة توقع هادي كاع. الوالد والوالدة داويين عادي، تسمع غير اختي خويا. السيد اللي مزوج بالوالده ظريف الله يعمرها دار. قرب وقت الخدمة ديالو، وقف سلم عليا وعلى الاخرين ومشى، وبقينا حنا باركين تيسولو فيا شنو دارت هاد السفيره. بقيت كنتلف فيهم حتى وقف الوالد ومراتو غاديين يمشيو، السيدة عندها rendez-vous مع الطبيب. قلتلها سمحي لي عذبتك معايا وانتي متشقله، زعما انا في الصواب راه 10 لبس. وهي تعنقني قالت لي خذ راحتك ولدي، عذابك راحه. بست الوالد يدو، هو موالفاش ليا، بقات غادي وكيتلافت الدري مالو، ياك ما مريض ومخبي شي حاجه. خرجوا، بقيت انا والوالده. عيطات على بنات السيد اللي مزوجه به، قالت ليهم راه ما غاديش نجي النهار كامل، حتى انا توحشتها. ودوزنا النهار كامل في الدار تما، يمكن ما عرفاتش باللي دويت مع الطبيبة عندها، هكذا احسن، ما بغيت تبدل والو. العشية تجمع كلشي في الدار، تجمعوا عليا، ما عمرهم دواو لي في الزواج بحال داك النهار. القضية ديال التسافيره وسوساتهم ولاو باغيين يثبتوني، انا كنحلف والوالد كيحلف. الوالدة زعما مولات العقل كتقول لي انت مول الراي والشوار، ولكن ها السخط ها الرضا، شنو ديري جملة مفيدة بعدا؟ والو، غير كنبدل الموضوع. داروا لي ديك اللعيبة ديال فلانه لا فلانه حسن، زعما راه صافي درناك في الجيب. الوالد حاط عينو على بنت شي صاحبو دوز معاه 3 سنين في الحبس، باغي يخرج عليا باش دوز معاه 3 سنين في الحبس، باغي يخرج عليا باش تالا غلطت فيها شي نهار يعيبني با. اما واحد الوالدة كتشوف بنت الجيران اللي كنت كندخل الدار يامات الصغر، قلت ليها راه impossible، كنا صغار وكي كانت دابا الله يعلم شنو ولا دير. الوالد هو ينقز من بعد قال لي وراه الا ما تزوجتيش باللي لعبتي انت معاها في الصغر غتزوج باللي لعب معاها واحد اخر، وبقى كيضحك. مرقني ديال بصح، والدار عامرة كلشي بارك، مراتو والده وراجلها وبناتو غا جمع. هو يقول لي ولكن بنت السيد صاحبي garantie. قلت ليها تا كيفاش garantie؟ وبدا يعاود للبنت باها كان في الحبس امها مريضه كانت هي اللي كتوكلها، وبقى كيعاود ليا والوالد عينيها كيتحلو. صافي بغيت لك هادي يا ودي، fuck بنت الجيران. لقيت راسي تا انا غادي معاهم في الفيلم ديالهم، بغيت نقلب الطاولة، زعما انا راه ما نتزوجش هكذا، خاص يكون الحب. الوالدة وهي دير واحد الضحكة ديال حب ايه اللي انت جاي تقول عليه. اخواني يقبلوا على صوتي، هادشي اللي كتب الله. وهي تقول لي انا وباك مثال حي قدامك 17 عام والصرف ديال العذاب، فاش خرج شفتيه شنو دار؟ يكذب عليك الكاذب. سير شوف البنت على ما سمعت دابا راه ما تلقاش بحالها. عرفتي ملي قالت هاد اللقطة ديال 17 عام، مرات الوالد دارت فيها واحد الشوفه، زعما كون ما كانتش متقله باللي في كرشها كون راه طارت عليها. بقينا تا بدا تيديني النعاس، ملي جيت ما حطيتش راسي، خليتهم داويين ودخلت النعاس. الصباح فقت لقيتهم جمعوا الدار عاد مشاو، يلا بدلت حوايجي فطرت ومشيت للخدمة كيف. والو نلقاهم ساسوني، ولكن طلعوا في شكل. لقيت خدمتي كيف خليتها. اللي كان دوز من حدا كيسولني فين كنت وعلى الدار كيف كانوا، كل نهار تيجيو يسولوا عليا. دويت مع السيدة اللي وقفات معايا حتى مشيت، كنسول حتى مشيت، كتسول فيا شنو درت في هاد السفيره حيت راه على مسؤوليتها. مشيت قلت ليها غير شفت خويا وما عاودتش ليها المسرحية اللي درت معاه حيت مازال ما فهمت شنو داكشي. رجعت لداك البيرو تاني، الوالد غير يدور ويعيط لي، راه غندوي مع السيد غنقول ليه ماشي دابا. كدوز واحد نص ساعة وكيعاود يعيط لي، وراه غندوي مع السيد هضرني في راسي. شحال خايبة يكون باك ما عنده ما يدار في حياته. المرة 20 وهو كيعيط، قلت ليه عرفتي شنو دير، اللي بغيتي دوي معاه ولا يدوي معاك. قال لي والله يرضي عليك راه دويت معاه البارح في الليل فاش خرجنا من عندك، درت معاه السيمانة الجاية وجد راسك. عرفتي على قضية دار ليا ديال البراش، كنحس براسي انا اللي با وما خلانيش حتى ندوي بالزربه، قطع عليا، بقيت مخربق داك النهار كامل كنشوف راسي مازال ما درت حتى شي لعبه. الدار راه ماشي ديال الخدمة، ما عرفتش واش غنكمل فيها ولا غير تكمل المدة اللي داير معاها ويصيفطوني. انا عندي هاني الا كنت بوحدي عطا الله فين نمشي، ولكن الزواج مسؤولية، غادي غير يعذبوا ديك بنت الناس. كنحس براسي مازال ماشي قد المسؤولية. في العشية مشيت للدار لقيت مرات الوالد والوالدة ودوك البنات كيوجدوا في شي حلوة. تصدمت، تاريح هادو واقيلا من قبل ما نرجع كيوجدوا ليه، كون ما رجعت زعما كون راه تزوج بها الوالد ويديرها. انا عارف. دخلت للبيت نيشان كنطابي شي وراق الخدمة بطبيعة الحال اللي عندي في ال PC، حتى دخل عليا الوالد جر الكرسي حدايا، انا خدام وداوي معاه. قلت ليه اسمح لي ولكن راه غير كتخربق، هادشي راه ماشي وقتو دابا، مازال يلاه كنجمع في شي رزيق، لا الدار لا فلوس لا عقل. قال لي هادشي علاش جاي لعندك دابا. هو يهز بسطامي من فوق البيرو حلو وجبد 100 درهم ضربها في جيبو، وانا غير كنشوف شنو هادشي. قال لي ها انت تهنيتي من الدار اسيدي، من اليوم هادي دارك غنكتبوها لك. قلت ليه لا، ما كنتشكاش عليك باش تعاوني ولا تعطيني شي حاجة، انا بغيت وقيته باش ندير هادشي بوحدي، وانت جاي عندك ولد ومصروف وزيد وزيد. ما خلانيش حتى نكمل هضرتي. قال لي كيفاش جاي عندك ولد، مالك انت ماشي ولدي وحقك عليا، هذا خاصني نعاونك، شنو احتاجيتي فلوس غير قولها. السيد ما خدام ما تاشي لعبه، ما عرفتوش منين كيجيب هاد الفلوس. مازال دارني راسي من جهته، غير نسالي ليه وغادي نقلب ليه في التاريخ ديالو ان شاء الله. ولكن ولاد الناس زربوا عليا ما خلاونيش فين نهضر، قالوا لي غير خطب وسير تال من بعد حتى توجد راسك. بقاو شي يومين باش نمشيو، داير مع الوالد باش نخرجو نتقداو شي حوايج مع ديك 11، وهي تعيط لي مراتو مع 10، قالت لي اجي للدار دابا باك مدابز مع شي ناس، وقطعات. خرجت شديت الطاكسي غادي بيا وكنقول ليه ازرب اخويا شوية، كنصوني عليها ما كتجاوبش. وصلت تما كيبانوا ليا زوج دراري وراجل غيكون قد الوالد ولا كبر منه، واقفين ليه عند الباب كيضربوه وكيسبوه هو لداخل. وقفت عليهم امانه الخوت، واحد باقي كيضرب في الباب، جريتو اللور ووقفت عند الباب. شفت السيد الكبير قلت ليه بلا شو ندخلو ودويو. كيف بنادم بدا كيسب، خرج ليا داك ولد ما عرفت شنو داير ليه الوالد. انا كنبرد ما باغيش نجبد الصداع، وهما كيطلعوا غدوني ما صبرتش. شحال ما حطيت يدي في شي واحد وكم يديه طوال، كنبعد وكنصيفط غير للراس. اما واحد الرجل كوشيه عندي ما باغيش نطلقها، غادي تولي ما دخلاني غير للحبس، عارفها قتاله. واش حنا عسكر هنا ولا ديكور؟ اللي كيقرب يبغي زعما يشدني كنرفعو. شعلت معاهم بصح. هو يخرج الوالد هز واحد الجوا فيه فلوس، لحول السيد في يديه، قال ليه خد فلوسك وسير. السيد ما عاودش نطق، جر ولادو وتحرك. ولدو غادي يداوي. قلت ليه بلا ما يطلق دابا سير حتى من بعد ورجع، انا راه ديما هنا. يلا كنت كنسول في الوالد شنو هاد الشيء، مال هادو معاك على الصباح. هو يصوني التليفون، جبدتو كنشوف النمرة برانيه، طاح ليا غير الخوف ديال الغدايد في بالي. الا قال لي محتاجني تاني غادي نسب ليه العروق ديالو. جاوبت لقيتها مراتو، سلام سلام، كتسول فيا كي داير الوالد، واقف حدايا كيسمعني داوي ب l'anglais وطالق ودنو زعما غادي يفهم شي حرف. المهم اختنا كملات، دخلتها قالت لي الا سولك نهار بقيتي معانا ما تقول ليه والو، انت ما عارفش بلي عندك خوك. سولتها علاش هادشي، قالت لي ماشي دابا، خوك غادي يحل شي مشاكل عنده ويعيط لك. قلت ليها بلا ما يعيط عليا، غير يبعد مني صافي، ما كنعرفوش انا مالنا على هاد الصداع والمشاكل. قطعات. كنسول الوالد تاني شكون هذا اللي كان كيفرع عليه الباب، قال لي غير كيسالني شي فلوس. باش دخلت سولت مراتو واش هادي اول مرة كيوقع هادشي، قالت لي واه غير اليوم صافي. درت بناقص من داكشي اللي باغي نتقضى، بقيت غير بارك معاهم. الثلاجة خويتها غير كندور ونحلها. انا من نهار مضيت لديك الدار كنحل الثلاجة نلقاها تصفر، كنعجز نتقضى. وقال لك الزواج مهبول هذا. تا الليل دوزتو معاهم، في الصباح مفيقني مع 8، غدا غادي نمشيو. نوض سير للحمام، تقول ما عندناش الدوش في الدار. بقى الوالد كيجر فيا، مشيت معاه، خرجنا درنا قهوة بجوج، بقى عليا بالهضره ديال الزواج، المسؤولية والى اخره. هضرتو كتدخل من ودن وكتخرج من الاخرى. ما كنشوفش راسي مزوج انا من هنا لشي 10 سنين اخرين، حتى نكمل One Piece عاد ندويو على الزواج ديك الساعه. داك النهار ما عقلتش عليه كي داز. الوالد هرباتو ليا، جابت لي واحد الجبادور في البيض، بلغتها بكل شيء ليها والتوب زوين، قالت لي تمشي بها. غير لبستها وهي تقول لي تبارك الله جات معاك، صافي حيدها حيدها غادي تضربك ليا بالعين. تخلعت انا، ويلي مع من كنت عايش. ديك الليلة باتت هي وراجلها عندنا، تقول غادي نمشيو نحرروا القدس غدا. مازال كنفكر نقول لهم حبسوا هادشي كامل، ما بقيتش لاعب. الغد ليه باش كتفيق فيا الوالدة نفطر، قلت ليها شوفي اختي ما بانش ليا في هادشي، خاطري ما باغيش ليا دابا. وهي تقول لي نوض يا داك انوض يا داك الفرخ، الناس تلقاهم ما خلاو ما وجدوا، قال لك الخاطر نوض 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 تفطر. بقيت غير كنشوف مريحين كنفطرو، غادي نمشي انا والوالدة وراجلها لا عنده الخدمة وغيمشي، والوالد طبعا ومراته، حاجة باينة من 10 وهما كيقادوا ليا في الكرافطه حتى 11، حتى اللي قادها واحد ويخسرها الاخر. اصلا دايرين مع الناس مع 11، ضربات 11:30 مازال في الدار. خرجنا شادين الطريق وانا مازال كنقول لهم اجلوها لنهار اخر، اصلا تعطلنا. الوالد عصبتو شعل عليا ديال بصح في الطريق، كان غيقلبنا عصبتو ديال بصح، ولكن حتى انا ماشي لخاطري تخلطوا عليا. انا راه عند بالي مازال صغير، عاد باغي نخرج ونتبرهج. الوقيته ديال هادشي مشات غير في ديك المدرسة العسكرية ديال الغداء، ولكن هانيه انا خدمت بسبابها. وصلنا ما بغيتش ننزل ليهم، الوالد كيجر فيا وتا نزل شوها صاحبي. انا قاتلاني الضحكة، بان ليا السيد با خرج وكيسلم على الدار صافي، وانا نزل سلمت عليه. دخلنا لواحد الصالون براد ومرتاح، جاب ليا النعاس بارك بين الوالدين. السيد في البلاصة داوين على ايامات الحبس وعشرانهم. السيد كيدور وكيقول لي عرفتي باك شكون؟ راه كان الباشا ديال الحبس، تا من الحباسه كنحترموه. على بونا غادي نغوت والزمر، اش هاد المواضيع، واش هذا وقتها؟ عطاونا المفيد خليونا نمشيو. باركين تما حنا 5 د الناس، انا الوالدة والوالد مراتو وخالة البنت باها، مع العلم مازال ما شفتها هاد البنت. فاش كان الوالد باغي يوريني التصاور درت فيها عزة نفسي وكنحشم، ما شفتها حتى كانت كتدخل هي وخالتها اتاي والقهوة والحلو داكشي. المهم با كيحترم الوالد بزاف، شي يمد ليه في الطباصل ديال الحلوة. انا زعما اللي حداه وما عقلش عليا، كيدير معايا غير الصواب. مرات الوالد وهي تنطق، وانا كنت كنتستناها شنو غتقول حيت عارفها ما كتحشمش. قالت لي وا الدري شوف البنت مالك حشمان، راه كاع ما غتاكلك، عرفتي بنت الناس وجهي ولا بحال شي مطيشه. تصدمت في راسي، طلعت كنحشم غير واحد شوية وانا نتطلق في الهضرة. داوي مع باها وخالتها عادي بحال كنعرفهم من شحال. اذن الظهور سخنات لباها والوالدة الماء، توضاو وصلاو. بقيت غير كنشوف انا جبهتي ما قاستش الارض من رمضان اللي فات. بقيت بارك بوحدي تما فوق الطابله بحال شي يهودي شوها. غير رجعوا اول مرة تدوي معايا قالت لي خاصك تولي تصلي، واحد الصوت حنين الصاد كتحس بها ماشي غير داويه معايا باش تبان قدام دارنا كتنصحك نصيحة الله. بقيت داوي معاها لا قريب نولي نصلي. قالت لي قريب هي دابا، ما عرفتي شنو يوقع من بعد. تصورات عليا قدام الدار ولكن هانيه الدريه حلوة فضرتها، فين ما هضرتي معاها تدور معاك ومقبوله في وجهها، ما خيباش ولكن ما زويناش. باها راه داوي هو والوالد على كل شيء، انا راه شاك فيهم تفاهموا قبل ما نرجع. انا واقع كلينا شربنا بقينا مريحين شوية وهو يصوني التليفون ديال الوالد. خرج جاوب، رجع زربان باغي غير يخرج، ما عرفت شكون عيط ليه. وقفنا خارجين ديك الهضرة ديال البنت بنتنا والولد ولدكم. غاديين في الطريق كنسول الوالد مالك، قال لي والو غير شي خدمة. شاف مراتو قال ليها تبقى عندي في الدار حتى يرجع لها. داكشي اللي دار، حطنا قدام العمارة غاديين طالعين حتى كنسمع ديك يوسف. كيبان ليا داك الياباني اللي كان داني نهار الاول باش ناخذ ليه وراق من دار خويا. صدمني ديال بصح، شنو جاي يدير هذا؟ عطيت سوارت للوالده باش تطلع للدار ووقفت معاه سلمت عليه، سولتو شنو كدير هنا، قال لي غير بغيت نسولك على شي حوايج. الوالدة بقات طالقه ودنها تا سمعتها داوين ب l'anglais ما غتفهم والو، عاد طلعت مع الدروج. قلت ليه كنتي تعيط راه عندك نمرتي واقع. قال لي عندي ولكن انا بغيت ندوي معاك مباشرة، نقدروا نمشيو لشي بلاصة اخرى. قلت ليه واخا. طلعت معاه الطوموبيل باينة غير كاريه، غادي كيسول فيا واش عاود دويت مع السيد اللي كيشبه لي. قلت ليه لا علاش. السيدة غير شي يومين باش دوات معايا قالت لي باللي غادي يجي شي واحد يسولني. خونا لقاني موجد راسي فين كيدوي فين كيدور كندور معاه، وهو يقول لي حبس راه عارفك كتكذب وعارف باللي سافرتي مؤخرا وتلاقيتو وعرفتي باللي خوك، انا هنا باش نعاونك ماشي العكس، انا اللي دخلتك لهاد الشيء، انا اللي غنخرجك، غير قول لي واش انت اللي تعشيتي مع مراتو ولا لا. السيد عويناتو مجبدين كيقول لي غادي يعاونني حيت باينة هاد الزبل خويا كرفصها ديال بصح. ديك الليلة اللي خرجت انا مع مراتو السيد مازال كيسولني فيا واش انا اللي كنت مع السيدة داك النهار ولا لا. قلت ليه لا ماشي انا. هو يتعصب قال لي عارفك انت، قول لي شنو عاطينك واش فلوس انا نعطيك ال double، غير شهد باللي انت اللي مشيتي مع مراتو ديك الليلة العشاء. بقيت كنقول ليه لا، واخا كيجبد ليا الدليل كنلقى ليه السلاك. انا في الاخر ولا كيقول لي شهد باللي انت واخا ما تكونش انت وغادي نعطيك الفلوس وانا نديرها وانا ندير فيها عزه نفسي. قلت ليه وقف غير وقف وانا ننزل. بقى كيغوت عليا خليته ورجعت للدار بالزربه. الوليد بقى شاطني وانا عندي هو الاول، دابا كيبان ليا حتى هو مقفره وخاصني نوقف معاه. وصلت للدار لقيت مراتو كتعيط عليه من الوقيته اللي دخلات وما كيجاوبهاش، كنعيط ليه حتى انا والو ما كيجاوبش. مشات الوالدة لدارها، تحركت مع مراتو للدار، كندق هو يحل وجهو مدغدغ. كنسولو شنو هادشي شكون دار لك هكذا، كيقول لي والو غير طحت. كيزيد يشعلني، انا غادي نكمل ليه الديكور عصبني. قلت ليه شوف غادي تقول لي شكون ولا غادي نعرف انا بطريقتي، داك الساعة ما غاديش يعجب داكشي اللي غندير. كيقول لي صافي برد نسى ما وقع والو. كيفاش ما وقع والو؟ الا نسيت صافي غير نحيد الذكر من la carte. حلفت عليه، هو يبدا داوي، قال لي بلي شي ناس كان مسلف من عندهم فلوس. قالت ليه مراتو وانا نعطيك فلوس ديهم ليهم. قال ليها خلي فلوسك عندك، انا غادي نحل المشكل. بقيت كنقول ليه يلا دويو معاهم ونحلو المشكل بالعقل. قال لي عافاك، قال لي عارفك غير كتمثل وغادي تمشي تجبد لراسك المشاكل، بس كيتسالوني على الفلوس، انا غادي نرجعهم، خليك بعيد. بقينا معاه حتى خرجنا غادي في الطريق وكيحلف فيا ما ندير والو، انا كنحلف داير ليه خاطر. وقف قدام واحد القهوة كبيرة، قصد واحد الطابلة ومريحين فيها شي رجال، واحد منهم هو اللي كان داك النهار مع الولاد قدام الدار. غير وصلني تما ما عندي لاش نبقى نمثل عليه. الكراسي اللي تما ديال الحديد ومغلفين بال éponge، المهم تقال شوية ويبردوا الغدايد. دفعت الوالد وانا ننزل على واحد منهم بالكرسي اللي كتف. السيد كان مرخي وداير رجل فوق رجل في البلاصة، طاح. ما سولتش شكون اللي ضربوه، غير كان شير راجل قدو قداش ويتعداو ليا على الوالد وما ندخلش عليهم للحبس، ما يمكنش. حط ليا واحد منهم الكرسي في وجهي، حسيت جبهتي تحلات، دم سخون، ما عقلتش على راسي، غير كان شير بالكراسه والطوابل. الوالد كيحنط فيا باش يخرجني، شاد يدي بزز باش ما نغلطش فيه، كيحسني باللي ما عنديش الحق نغير عليه، زعما حيت غير مربيني. مازال ما عرفتش باللي انا عارفه هادشي. المهم داك النهار ما فسروها غير البوليس بزز باش خرجوني، ولكن خليت خوتنا باش يتفكروني معاهم. يعاود يقرب ليه شي واحد غادي يكون حساب ليهم، يعاود يقربوا ليه كان يحساب ليهم ما عندوش اللي يجي منه. انا راه عندي هاني الحبس، واخا ما عمري دخلت ليه من غير زيارة الصور الوالد، ولكن على ود والديا هانية جهنم نمشيو لها مع اللي يتفكر يتعدى عليهم. مشينا للسبيطار، في الطريق يخيطوا لي واحد الضربة فوق الحاجب، يمكن كان حس به تتلم مورا الضربة د الوالد ومراتو، كيوصيو في الطبيب باش يخيط لي مزيان. ما جاو يوصلوني للكوميسارية حتى دورات مراتو تليفونات، كنت عارفها واعر وعندها معارف من نهار دخلتني للعسكر. ولكن داك النهار صافي السيدة منها المولشي، وقيلا مدوز ليلة في الدار. تا دوك خياتنا ما داروا معايا والو، داكشي اللي درت ليهم والو قدام اللي داروا الوالد. وعاد مراتو قالت ليهم باللي غادي تعطيهم فلوسهم، بقى عليها غير لا وديك الهضرة كانت غادي تزيد تخمج ليه وجهه. سكت سكت دابا ندلقنك، دابا كون مات شي واحد فينا فين غادي نوليو؟ واخا ما حملتهمش ياخدو شي ريال، ولكن صداع خايب ما غاديش نربحو منه والو. ولكن بالرجولة السيدة وقفات معاه مت الرجولة. ما عرفتش كيفاش كيطيح عليهم هاد خونا. هالوالدة شحال من عام كتستناه، وهاد السيدة تا هي زعما غير نشد في البنت اللي جاب لي بعينيا مغمضين. هو راه مسخوط غبي ولكن دواق. ولد العبد الغد ليه فايق غادي للخدمة، كنت واخد ديك اليومين د الخطوبة غير بزز، حيت قبل منها سيمانة اللي سافرت فيها. المهم ما بغاوش يخليوني نمشي، ولكن مشيت درت فاصمة صغيرة، لعيني واخا كامل مدقدق حتى للصباح. عاد حسيت بكل ضربة كليتها غير دخلت كيجيني قاصح. كملت النهار بزز، مشيت للدار عند الوالد لقيتو بارك هو ومراتو والوالدة حاطين اتاي وداك التخربيق وكيتسناوني. الوالدة سمعتني مضروب باغي تشوفني، بارك حداهم وداوين معايا. ديك الساعة قررت ما عمري غادي نقول لهم باللي عارف راسي مربي، حيت ما بغيتش هادشي اللي بيناتنا يتبدل. كما كانوا شحال هادي في عينيا كما باقيين، حتى شي حاجة ما تبدلات، غير شحال هادي كانوا مرضيني بحفظ حفظ، ودابا بتزوج تزوج. كون ما كنتش عارف باللي عزيز عليهم نقول باغيين يتهناو مني. نمرة البنت عطاتها ليا الوالدة، والله ما صيفط لها حتى message، حيت هي عندها نمرشي كتسناني انا نزعم. زعما بقات تما حتى عيطات لي سلام سلام، ما قالتش لي علاش ما سولتيش ولا ما عيطتيش. بقات كتسول فيا كيف داير الوالده. قلت لها باللي تضربت، وقالت لي ديك راه غدا غادي نجي انا وباباك، غادي نجي انا وبابا نشوفوك. انا تكلخت، قلت ليها ما كاينش علاش، راه ماشي شي حاجه. دورتها في دماغي، عاد بانت ليا ما جاتش حتى نتعاود. قلت ليها ولكن مرحبا، حتى انا توحشت عمي ومنها شوفوكم. بدات كتضحك، قالت لي واخا زيد غنجيو تشوفونا. قطع لا قطعتي لا قطعي انتي، شي 5 دقائق وحنا قطع لا قطعي انتي. مع العلم اول مرة ندويو، طلعت برهوشه في عقلها اكثر مني. قلت للدار باللي الناس غاديين يجيو غدا، وهذا غدا جا بالحد. لقاوني مريح ومرتاح، فقت على خاطري، مشيت جبت الوالدة من دارها هي وراجلها. ما جاتش تبقى ديما غادا جاية بوحدها، السيد ظريف، ما جاتش نقجرو عليه. مشيت عند الحلاق، دوشت، غير بركت مع الوالد ومراتو كيفكروا في شي سميه لولدهم، حنا نسمعوا الدقان. غادي نحل وانا متاكد غادي نلقى البنت هي وباها، حتى كنلقى اللوين واقف عند الباب وعملاق مدرك الشمس. قال لي يا الصاد فين غابر؟ السيد باغي يقرقب الناب، جاني فوقيته ماشي تاليه، ولكن عشيري هو الاول. دخلنا للصالون، مريح كينصح فيا الخبرة، زعما ما على بالو شحال تكيفش انا ومراتو فوق السطوح هاد لاطلاق. وهي تجي البنت وباها، ريحنا مجموعين وشي داوي مع شي، تقول في السويقة. بارك انا والدرية. انا كنت عنيبة في صغري، ولكن دابا وليت حشومي. بنت الناس قالت لي ما تحشمش. الوالد بدا كيعاود ليهم على المطايفه، طبعا كيزيد مجمرات قدام صاحبه، شوفني راه والد الرجال. با هو يبدا حتى هو بديك الهضرة ديال دير عقلك وما تزربش. بقى كيعاود ليا فاش دخل الحبس وفاش ماتت مراتو هو في الحبس. تغدينا وحنا نخرجو كنسركلو على برا، ولكن بعدا لقيت وقيته ندوي مع الدريه. قلت لكم الوالد عنده الذوق. في العشية كلا ومشى لدارو نيشان. راجع انا والوالد ومراتو، يلا دخلنا باغي نرتاح، غدا خدام. مراتو بدات عاقلة على راسها، كتنعت لي الحوايج، جبتهم عاد خرجنا. انا اللي صايق الوالد ماشي الخاطر يولي قلبنا. وصلنا لل clinique، بقيت واقف شويه، بانوا ليا تعطلوا وانا نخرج على برا. عيطت على الوالده، قلت لها حتى كيبان ليا الوالد خارج والدموع في عينيه، ما موالفاش ليه. كنضحك معاه، قلت ليه ترجل، وهو يقول لي بلي الولد مات. كنسولو واش كيضحك، وهو يحط ليا واحد المسمنه، قال لي هادي فيها الضحك. السيد مرون غير بوحدو، هو صرفقني وهو تلاح كيعنقني فيه، هو كيعنق فيا وكيبكي، خربقني، ما عرفت ما نقول ليه. ما بقيتش عارف شنو نقول وانا عارفو، ما بقيتش عارف شنو نقول وانا عارفو من نهار سمعها باللي حامله هو كيطير بالفرحه. عنقتو، بقيت كندير ليه في عقلو، حيت صعيبة شوية تكون موجد للفرح تولي في موت، تكون تخمم للحوايج تولي تفكر للكفن. قلت ليه دخل عند مراتك، ما تخليهاش بوحدها. هو يدخل، جبت التليفون عيطت على الوالده، قالت ليها فين؟ قالت لي انا جاية لعندكم. قلت ليها شنو وقع وما تيقاتنيش، كيسحب ليها غير واش مطلعها عليها، واخا هادشي ماشي ديال الضحك. قلت ليها، قالت لي انا قريبا نوصل وقطعات. ما قديتش ندخل لعندهم، بقيت في الطوموبيل على برا حتى جات الوالدة جاية بدموعها. انا والو، تقول نقطه. انا اصلا ماشي من الناس اللي كيبكيو في الموت، عندي خلل في المشاعر، واخا هكذاك بقى فيا الولد ما مكتبش ليه يعيش. ها شحال مكر دابا، هو راه مقدر، هذيك هي ساعته. داكشي كامل اللي دارتو مع الوالد في هاد 9 شهور، من الطبيب للدوايات، حوايج للوعاء، وكلشي مبدل، والو، الدري ما مكتابلوش يعيش. المهم السيدة ما غاديش تقد تخرج. ما دخلتش باش نعرف كيف بقات، ما عنديش مع السبيطارات وكيخنقوني حتى الجو ديال البكا. بقيت على برا كنسول الوالده، كنقول ليها حالتها، صيفطاتني نشري الكفن. الوالد ما قدرش يمشي، كما قلت لكم غير البارح كانوا كيشريو ليه الحوايج و les couches. ديك اليومين ما كيتنساوش. جرني الفقيه اللي كيغسل، درت معاه، دخلت معاه، ما دواش معايا حتى سالينا. ريحت معاه شويه، شافني غير مغوبش، قال لي ما ديرش في بالك، راه بحال هاد الولد صغير بحالنا، حتى واحد ما غادي يدي معاه شي حاجه. عرفتي بورشني فاش قال لها ليا، بقى داوي معايا. سولتو غير بحاجة شافها في هاد الوقيته اللي خدم فيها، وهو يعاود لي على واحد النهار مشى يغسل شي واحد وحبسوه ولادو، قالوا ليه بانا حلفنا تا يتدفن بحوايجو اللي غيموت فيهم وما غيتغسلش. قلت ليه ها زيد، قال لي ايوا بقينا مني منك كنقول لهم راه حرام، الا كان هو ناقص عقل راه نتوما مالين العقل. خونا بدا كيلوح ليا كلمة ويسكت تا يضرني راسي، عاد يكمل ليه عصبني وتدوي واش غسلتيه؟ قال لي ما خلاونيش بزز باش خلاوني نقرا عليه شوية القران. هزيت ليه الحوايج شوية، كيبان ليا حازم على كرشو 10 المليون، كان باغي يعطيها لعزرائيل واقيلا. خونا ما شبعش من هضرتو، فاش سمع العكس اللي عندي مخرج حتى دخلت للدوش توضيت وخرجت نصلي. الوالدة تخلعات، غير ساليت وهي تجرني للصالون، ياك ما مريضه ولدي؟ نو دارك عارفاني كنصلي غير في رمضان، ولكن كلشي غيتبدل، الصلاة غير البديه، وليت حنين مع دارنا، كندور ونعيط على الوالدة. اما الوالد راه رجعت للدار عايش معاه، كل نهار كنشوف مراتو شوية بشوية كترجع كيف كانت، وليت كنريح معاها بزاف. المهم دوك الايام الدار تخلعو، تبدلت 180 درجه، وليت خايف عليا كاع اللي كيكونوا خارجين الطريق وكيرجعوا، رجعت وحده هكذا كيموتوا بالزربه ما كيعطلوش. بارك في الخدمة خدام على ولادي، غادي نخرج في العشية انا والبنت اللي خاطب الاول مرة، هو يطلع ليا واحد السيد خدام معانا، قال لي يا يوسف تكلم شي واحد كيستناك على بر. غادي نازلو كيبان ليا داك الياباني واقف هو والمدير، سلمت عليهم قلت ليه شنو كاين، وهي تجاوبني المديرة قالت لي انت عزيز عليا ولكن خاصنيش المشاكل مع الشركة، تفاهم مع السيد بالخاطر. قالت لي دوك زوج كلمات وهي تحرك خونا، وهو يقول لي كنت باغيك تدوي بالخاطر ولكن انت اللي بغيتينا نوصلوا لهذا الشيء. بقيت كنشوف فيه السيد كيحساب له الواليه دراعي، قلت ليه خليت لك هاد الخدمة، غادي نطلع نجمع حوايجي ولكن راني عاود نشوفك غادي تكون هضره اخرى. السيد صدمت وعاد عرفني عندي زايد ناقص، تبعني يجري قال لي وقف وقف ما فهمتينيش، نعاودو من الاول باش تفهمني من الاول. وانا نوقف قلت ليه شنو داير هاد السيد اللي ضارك في خاطرك وباغي تدخلو للحبس لدرجة جاي حتى لهنا؟ قال لي دابا هضرتي. هو يقول لي ب l'anglais جات cute. المهم قال لي تبعني، تبعتو لواحد لوطيل قريب تما، السيد معلق شي وراق وتصاور في الحيط تصاور ديال شي واحد بيت هو ومراته في دار. قال لي بلي خويا اللي دارها، داك السيد كان غادي يشهد فيه هو وشي ناس خدام معاه، وهو يصفيها ليه. فاش شدوه لقاو 100 شاهد من المربيه الناس اللي كانت عندهم بنتو البلاصة فين تعشاو، تا من الكاميرا تما شاهدين، ولكن عارف بلي هو انت اللي كنتي مع عائلته داك النهار ولا العكس، هو اللي كان مع عائلته وانت اللي قتلتي هاد الناس في بلاصة. جاوبتو لا ماشي انا، كنت عارفو مشى يدير شي حاجة ماشي حتى لهيه، يشفر صاك يضرب شي واحد يشفر بانكا كاع من اللي ولا سايل الدم والموت. صافي عاودت للسيد شنو كان من طقطق للسلام عليكم. قال لي واش تقدر تشهد؟ قلت ليه لا، بغيتي تسجل ولا تصور هادشي ولا كتبو ونساني مرحبا، ولكن ما نمشيش ما نقدرش نشوف ليه في وجهه. قال لي واخا، جاب الكاميرا كيسول فيا وانا كنجاوب، حتى ما بقى لاقي ما يقول فالكاميرا. كنشوف البنت اللي داير نخرج معاها عيطالي 100 مرة، تعطلت عليها بساعة ونص واول مرة نخرج. زعما قلت ليه خاصني نمشي، واش غادي دير ليا شي مشكل في خدمتي بلا ما نمشي ليها الغد ليه؟ هو يقول لي لا لا بالعكس غادي نوصي عليك وما تخافش، هذه اخر مرة تشوف وجهي. غادي خارج وانا نقول ليه どうもありがとうございます، هو شنو كنستافدو من الانمي. مشيت عند البنت لقيتها في البلاصة اللي درنا نتلاقاو فيها ساعتين وهي كتسنى فيا، الدموع كانوا غادي ينزلوا، راه. دوك الوالد هذا راه قلت لكم ما عرفتش كيفاش كيطيع عليهم اشياء كاملة وانا كندور بها. ما غادي نتزوجو حتى تولي تلبس في رجليها 45، نكون غير كندويو في شي حاجة مهمه، غير الخوا الخاوي. وصلتها لدارهم ورجعت للدار، ما لقيتش الوالد وحتى مراته. عيطت ليه قال لي بلي جاتهم شي تسافيره على غفلة شي يومين ويرجعوا. يلا غنبدا نسول وهو يقطع. مشكلني مال هادو موالفين يعلموا فاش يكونوا غاديين يسافروا شي plan تما. الوالد راه كنشوف من وراه غير الصداع، كنتوضاو بالي مشغول معاه، خاصني غير امتى نحط راسي. وداكشي اللي درت، دخلت لبيتي بدلت حوايجي، يلا حطيت راسي على المخدة وهو عيط ليا تاني، قال لي نجيب ليه طوموبيلتو لواحد البلاصة حدا البحر. واخا عيان ما قديش نقول ليه لا، وقفت ومشيت لتما والحال الظلام. وصلت عيطت ليه، نعت ليا واحد القهوة قال لي مريحين فيها. مشيت كنسول بنادم تا وصلت ليها، نزلت دخلت كتبان لي الوالدة راجلها وبناتو والجيران وشي وحدين معرفة هاد الخدمة. الدار بكثرة ما كان غبر ويمشيو يسولو عليا في الشركة ولاو كيعرفوا الناس اللي خدامين معايا اكثر مني. المهم ما فهمت والو، وقفت على الوالد وهو يقول لي مبروك عواشرك، شنو اليوم؟ قلت ليه كيفاش شنو اليوم؟ 13 في الشهر. وهي دير لي طن بحال اليوم تزاديت. هو يقول لي مفاجأة كي جاتك. بقيت كنشوف فيه يا على بنادم كي داير، شوف ملي متعرفوش الحاجة علاش كديروها. بنادم داوي مع بعضياتو، شافوني وبحال ما شافونيش كاع. خليو هادشي اللي يهود يعرفوا ليه، انا عطيني الا كانوا شي كادوات وخليني في دار مريحين. وهي تجي الوالدة عنقاتني قالت لي شحال من عام ما تجمعناش بحال هاد النهار، من قرايتك للخدمة للمشاكل، ولكن هاد العام قلت لهم لابد نديرو لولدي شي حفلة. جمعت لك كاع صحابك، هما بغاو يفاجئوني وداكشي ديال الضو طافي والشمع، ولكن الله غالب المغاربة قليل فين تصدق ليهم شي حاجة، ومرة مرة فين تصدق وتطلع. المهم دارو الصواب وريحت مع بنادم اللي كان يعرف، دوزنا ليلة زوينة بالضحك ورجعت للدار حطيت الراس. ما فقتش الغد ليه حتى ل11. الوالد اللي نعول عليه يفيقني زعما حتى هو ناعس. المهم داك النهار ما مشيتش للخدمة، زعما كنقول لهم جريو عليا وصافي، باغي نقطع رزقي غير هكا. ولكن موراها جمعت راسي وليت نمشي لتما انا الاول ونخرج انا الاخر. واحد جوج سيمانات في الاخر السيمانة الثانية عرضت على المديرة العشاء، كنت ملحس عليها المصطلحات اخويا. السيدة غير كدور كتقول لي انت شاد بلاصتك عليا راه موصين عليك. الياباني طلع في شكل ورجوله قد كلمته. نهار الاول في السيمانة الثالثة غير دخلت للبيرو وتقاديت في الكرسي وكنكمل واحد الفيلم بديتو نهار الحد وما كملتوش، عاد نبدا الخدم. هو يصوني تليفون الوالدة هادي، جاوبتها كتسول فيها كي داير وانت غادي تشوفني. هو يصوني تليفون مرة اخرى بنمره غريبة ما مدخلهاش لعندي، قلت يمكن شي واحد كان عارفو بدل النمرة ولا شي حاجة مهمة. قلت الوالدة عندي خدمة تال من بعد وندوز لعندكم، وقطعت وجاوبت النمرة من الصوت عرفتو داك خويا د الغداي. ما بقيتش عارف شنو نقول ليه، غير زوج سيمانات دابا باش درت فيديو للسيد قلت فيه كاع داكشي اللي قال لي ما تقولوش. دابا معيط ليا وعارف باللي اعترفت بداكشي وما قالش ليا علاش ولا سبني بحال المرة الاولى. فاش دخلت ليه لدارو وجا عندي الدار دوا معايا عادي، حتى هاد المرة دوا معايا عادي ما معصب ما والو. سولني كيفاش داير كيف غادي مع الخدمة، مرة كتملص ليه شي كلمة باليونانيه وباينه ماشي الخاطر. يلا غادي نقول ليه اسمح لي وهو يقول لي واحد الطلب وتقول ليه لا. عرفتي كون كان حدايا ديك الساعة كون نكحتو عاوتاني. غادي يقول لي شي plan يجبد لي الصداع، ما قديتش نقول ليه لا، وحشمت درت السباب الوراق. قلت ليه عندي شي مشكل وهنا خاصني واحد المدة طويلة باش نوجده وعندي الخدمة هنا. هو يقول لي لا ما غاديش تسافر، غادي تجي عندك مراتي وبنتي سيمانه ولا زوج، ما غاديش يكمل الشهر غادي نجي نديهم. بغيت نخليهم في دارهم هنا، ولكن انت قلتي بلي عاوناتني، الى دخلت هي للحبس بنتنا غادي تضيع ولا يربيها شي واحد من غيري. ما بغيتش داكشي اللي دزنا منو حنا دوز منو حتى هي. السيد بقى كيعاود عليا واخا ما فهمتش نص في هاد الدرجة، ولكن طيع عليا الضيم. قلت ليه صافي يجيو شحال ما بغا، شهر شهرين، je m'en fous عليها. قال لي صافي انا غادي نعلمك فاش غادي يوصلوا، يلا غادي نقطع وانا نجري ل10 مع النمرة المغربية +212 بالزربه. رجعت لل télé لودني سولتو واش انت هنا، لقيت السيد قطع. بقيت نصوني عليه لقيت النمرة طفات. ديك الساعة مشكلني ديال بصح، واش هذا هنا ومعيط لي؟ علاش ما جاش لعندي؟ علاش ما يبقاش هو مع عائلته؟ هذا غادي يجبد لي شي صداع تاني. يلا تفكيت منه، ولكن دارها لي قلبي كيف شتي حنين ومحنتو خارجة عليه. خدام داك النهار ومشكلني هاد خونا تاني. واحد الراس كيقول لي نعيط على داك البوليسي نقول ليه شنو كاين ونخرج من باب واسع، لكن ما قديتش، ما عطانيش الخاطر. مالنا ماشي رجال؟ صافي درتها في يد الله على وجه الدريه الصغيره، واخا مسيميمة ولكن ملائكة هانية. مشيت شفت الوالدة ورجعت للدار الوالد في العشية، جمعت شي حوايج قلت لهم باللي غنمشي للدار القديمة دوز فيها واحد زوج سيمانات حيت قريبة الخدمة. وخرجت داكشي اللي درت، قديت حوايجي، خرجت قديت الثلاجة خاوية، خلصت الماء والضو، بقيت في الدار تما حتى يجيو ونقدر نخلي ليهم السوار ديال الدار ونرجع لدارنا. ما جاتش نبقى مع بنتو ومراتو، زايدة نغزة شوية، حتى انا شيطاني راه على نغزة. اصلا ما عندهم ما يديو زعما من الدار، الفراش قديم والثلاجة كذلك، زعما هانية ما عندي علاش نخاف. تما الوالد عطاني الدار بفراشها، حتى الا بغاني نغرمو زعما ومشى بعيد الشهرية وحدة تجي منو للهيه. المهم كنت معول على واحد السيمانة ولا زوج عاد يجيو. نهار الثالث كنت في الخدمة وهو عيط لي هاد المرة من نمرة برانية، ما عرفتش حتى هادوك الارقام ديال اش من دولة. قال لي راه غادي يكونوا في المطار مع 5 ديال العشية. قلت ليه صافي انا غادي نمشي نجيبهم، وقال لي شكرا وقطع في البلاصة تقول غادي ناكل. داك النهار خرجت بكري من الخدمة، مشيت لعند الوالد، خديت الطوموبيل ديالو، هو غير راحة والنعاس قليل فين يخرج. قال لي غير خليها عندك تحتاجها مع الخدمة. مشيت لقيت السيدة واقفة كتسناني حتى المطار، هي وبنتها، غير من فاليزاتهم باينة معولين يبقاو هنا اليوم ليوم الدين. بزز باش هزاتهم الطوموبيل، حسيت بها هبطات. وصلنا للدار وليت كنخمم كيفاش غنطلعوهم مع الدروج. مراتو قالت لي واش ما كاينش الاسانسير في العمارة؟ حسب ليها في بلادهم حنا العمارة بولا ديال الدروج كانت كتهرس، والله ما بدلاتها الوالدة لا تبدلات. طلعنا داك العجب تا الظلام الحال، وليت شاك فيهم مقطعين السيد وضاربينو تما. طلعتهم بركت معاهم واحد 10 دقايق، وريتها البوطا والبيوت، مديت ليها السوارت باش نخرج نمشي، وهي تم خارجه معايا. قالت لي ما كنعرفو حتى واحد هنا، وانت ماشي شي واحد غريب، راه من العائله، مش خليناش بوحدنا. بقيت معكس، ولكن السيدة ملحاحه وبصح كيما عيب نبقى معاهم، راه فراس ما جاتش نخليهم بوحدهم في الدار، هما برانيين اول مرة يحطوا رجلهم في هذا القارة. حيدت صباطي ورجعت ريحت كنجر ليها في لسانها، نعرف واش راجلها حقد عليا مورا ما عرفني شد فيه ولا لا. قالت لي هو دار شي حاجة كان غادي يديرها في كلتا الحالتين، كي عاونتيه ديك الليلة ولا ما عاونتيهمش، انت راه عطيتيه وقيته باش وجد راسو فلوسنا، so ما عندك علاش تقلق، غادي يكمل شي خدمة وغادي يجي نمشيو معاه وتبقاو ديما تلاقاو، راه باغي يزيد يعرفك. بكثرة ما بقات داوية حسيت بها غير حيت غيبقاو معايا وصافي. وريتها بيتها هي وبنتها ودخلت نوجد شي لعيبة للعشاء. طبعا هاد الحداقه ماشي ديما، غير هاد النهار. السيدة يلاه جاية والبنت غيكون فيها الجوع وغتبدل عليها الكوزينة وتولي دايرة شي فضيحة. شفتوني قلت لكم حنين. كنت واخد شي حوت جبتو قليتو وقليت معاه شوية د الخضرة. قليل فين غندخل الكوزينة، ولكن فاش كندخل كنبدا. بقات عليا نعاونك، قلت ليها غير ارتاحي، بزز باش وجدات الطابله. مريحين كناكلو، الدريه كتهر الماكلة بزوجهم تبعصيص، وتا انا ما عمر الطابله ما ناضتش حتى مسحت الطباصل. قالت لي انا غنغسل وخليتها. ريحت شوية قدام التلفازه ودخلت ننعس، واخا بزز باش داني. وهاد خويا اللي مخليني مع مراتو في سرا، تقول هربانه غا من شي فيلم وفي دار وحده. واش ما عنده نفس يكون خويا مربي معايا وما تعطينيش خاطري؟ عاد اللي شايفو زوج ولا ثلاثة المرات ما مقادينش وفايت ليه غادرك، ويمكن يكون داير فيها الثقة، واخا ما بانتليش من داك النوع اللي كيدار فيه الثقة. المهم الايام اللي جاية غادي تفاس راه حتى يبان خونا ويديهم، بعدا ما غاديش يبقى فيا الحال حيت شهدت فيه. الغد ليه فقت لقيت مراتو كترون في الكوزينة، بغات توجد الفطور وما فهمت حتى شي لعبه. قلت هانيه، درت قهيوه وجبت الخبز وشي لعيبات باش يفطروا ومشيت للخدمة وبالي معاها. خيتي غادي تولي مفرق عليها البوطه في وجهها وغادي نمشي انا للحبس، ولا خاصني لو وقيت هاد الغدا ندوزها في الدار، يعني ما نقدرش نطلق للوالد طوموبيلتو. دابا بقيت راد ليهم البال بحال دوك الفلال الصغار ديال الدرهم. المهم تا هما ظريفين، الدريه ما كتسمعش صوتها في الدار، مع قليل كيخرجوا مرة في الاخر السيمانة ياخدو شنو باغيين من مرجان وكنرجعهم. السيدة مشغولة مع بنتها كتقريها في الدار، غير ملي شفتها كتقري بنتها في الدار وما بقاتش كتخرج عرفتها معوله ما تطولش هنا، زعما ما معولاش تولف ولا يستقروا هنا. راجلها من نهار وصلوا ما عاودش عيط ليها. ديك بنتو كانت غالط ليها مرة كتقول ليها ديك daddy حليمة، واحد البلاد كيقولوا با. المهم داز شي سيمانتين وصرف الطوموبيلات د الوالد، بقات عندي كنضرب عليهم طله خفيفة كل يومين باش ما يشكوش ولا يجيو يطلعوا عليا في الدار. ما بغيتهمش يشوفوا السيدة ولا بنتها حيت غنوليو في سين وجيم غيعرفوا السيد فوتوكوبي ديالي، وهضرات له هضره غادي يعرفوا على بالي مربيني. اللهم بلاش السيدة ما بقى لها والو وتمشي مع راجلها، مع العلم الاحترام واخا الراس في الراس في الدار. كتبغي دي وتجيب معايا كنقلب في الهضرة وكنخرج للقهوة ولا نطلع للوالده. المهم الشيطان بابا ما يحضرش على خاطر. في ال week-end السيدة ولات حافظه طريقها، خرجت هي وبنتها يتقضاو وانا ندخل للدوش. دوشت بالخف غادي ندي الوالد طوموبيلتو صافي، ما بقى عندي ما ندير بها. يلا لبست حوايجي كنمسح فراسي وغادي نحل بين السيدة وبنتها، اصلا تعطلوا. قلت ديك wait، كيف حليت الباب كتبان ليا البنت اللي خاطب. انا بقيت غير ساكت. قالت لي كنتي كتعوم واقع بصحة. قلت ليها الله يعطيك الصحة. سولاتني فين غابر، بصح انا صافي راه نسيتها، وزعما يقولوا ليها خطيبتي وانا شفتها زوج مرات وما مقادينش في شهرين. واقف داوي معاها في الباب، قلت ليها بغيت نقول لك تدخلي ولكن ما نبغيش يشوف فيك شي واحد، شوفها ناقصه دقيقة ندير شي حاجة على راسي وانا معاك. خليتها كتضحك وطياره للبيت. انا راه فيا اللي يدخلها نلعبو الدار، ولكن السيدة وبنتها ما بقى لهم والو يجي وغادي تبدا تسولو تفرشني مع الدار. ضربت قبيه وخرجت لعندها نازل من الدروج والاخرى طالعه مع بنتها، ما شافتش فينا كاع، داويه مع بنتها وطالعه للدار. عندها سوارتها باش خارجين من الباب د العمارة. كيوقف الوالد ومراته، بدا كيضحك معايا داك الضحك الباسل. شنو كنتو كديروا؟ واش هادشي في اخبار المخزن؟ كنضحك وكنجر فيه، يلا معانا نتغداو على برا. غير طلعنا للطوموبيل وانا نقول الحمد لله على بونا كنت غادي نتفاش، وانا نسمع مرات الوالد كتقول شكون هذيك؟ بانت ليا كتطلع على الشراجم ديال الدار. طليت كتبان ليا البعلو، مد ليا راسها من الشرجم. عرفتي تا قلت صافي فلت منها وانا نحصل داك النهار خاصو يدوز في ناسيونال جيوغرافيك. خوتي العزاز باش ما نكثرش عليكم. نتلاقاو في الحلقة الماجيه. تهلاو.